مع SOS باربريز دي زد قسطنطين. اليوم رانا حنا ريباريو الامباكت، دوز امباكت فوق بعضهم، واحد امبولي واحد اون ايطوال. راكم تشوفوا فيهم كفازيهم راهم. ربي ان شاء الله نحيهم حتى ل 80% جوسكا 80% دو ريسيت ان شاء الله، ونعطيكم ان شاء الله كيفاش نحيهم ان شاء الله. وهذا الاول كاسينا، دوك نزيدو نبرسيو اللي فوقو بعد، باسكو هذه عندها دوز امباكت فوق بعضهم بعد. كاين الاول وكاين الثاني. باش الانسان نعرفك هاك شوف، كاين هذا سان امباكت اون ايطوال، وكاين هذا اللي فوقو سان امباكت اون بولي. تسمى الحجره عندها زوج ريسان ضربت زوج ضربات. فوالا هاي وحده وهاي وحده. فوالا نحطو لو ساتيليت في الدوبل امباكت هذا، نحطو في الاولى ونسيو كيفاش نجبدو لار للداخل ونجيكتيو لا ريزين تدخل داخل، ونجيكتي لا ريزين في نص الامباكت. فوالا نستناو تلقاو نحطولو شويه تاع لا ريزين. نيطواياج، نحيو الشي اللي باقي شايح، هاي السودات. وشي هو الانسان يعرف كيفاش ينحي بالعقل باش ما يجرحش الباركوليس تاع الناس، باش ما يبقاوش فيه ديرير بالالام هادي. فوالا هكا، ونديروهم تي نيطواياج ومن بعد نعطيكم الريزلتا في الدار. فوالا رانا خلصنا لا ريباراسيون. فوالا هاي الريزلتا. هاو الامباكت الاول وهاو الامباكت الثاني، دوبل امباكت. فوالا زورونا في الموقع تاع الفيسبوك SOS باربريز دي زد قسطنطين. عندكم التليفون، عندكم اسمه، مرحبا بكم. عيطوا لنا قبل ما توصلوا. مرحبا بكم.